نكمل لكم حكاية ال amortisseur في التركيب نتاع ال amortisseur. باش تنحى وحدك انت مثلا، باش تنحى وحدك من غير ما تجيب صنايعي. ال amortisseur باش تلقاها راكبك، كان ما قدش تركبه من الشيره هذه من هنا، كان ما قدش تركبه من هنا، تكاها على ظهرها هيك وشوفها من اللوط من هنا اهو، راكبه منا ولا تركبه منا كما تحب انت. اما هو لقيتها راكبه هنا يعني في ال d'origine نتاعها لقيتها راكبه هنا، رجعتها في البلاصة هيك. مثال تبدا هذه تكسرت، هذه تكسرت، نولوا نركبوه من، نولوا نركبوه من هو عمل لك زوز بلايص المعمل، عمل لك بلاصة هذه البلاصة هذه تكسرت، هذه تحطها من هنا. صحيح باش يبدا معوج شوي الطنبور، تولي تنقب، تولي تنقب هذه النقبه هذه هنا، تنقبها لها ب chignole هنا، تركبها هنا مستوي. هذا صورة ما هذه تتكسرت، الوذن هذه تكسرت، صورة ما تكسرت هذه، تولي تنقب لها هذه بلاصة ال boulon هذه، تنقبها هنا وتركبها من سهلة ياسر، والتركيب سهل. اضرب عليها شوي بمطرقة هيك، حاجة هيك، اضرب عليها بحاجة كتب بمطرقة هيك، تك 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 تدخل داخل، فهمت؟ وفي النحال نتاعها، في النحال نتاعها pince هيك، ها دي هيك ضربة هيك وتجبد هيك، ها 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 هو تجبد وتعمل هيك سهلة، ها ها وتجبدها بعد تجبدها لوطة على يجي عندك سهلة. ما كاس amortisseur هذا مازال لاباس عليه، اما كان تلقاه souple معناتها يطلع ويهبط في ساعة، ما فيش force معناتها ال amortisseur هكا راه مضروب، هكا علاش تبدا تشطح الماكينة تحرك من بلاصتها. السلام عليكم سيدي.